السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من سامسونج في الفئة السعرية الاقتصادية، وهو السامسونج جالاكسي A15 5G. اتكلمت في فيديوهات قبل كده عن الجالاكسي A15 4G والجالاكسي A25 5G. لو حابين تاخدوا فكرة اللينكات في خانة الوصف. المهم في الفيديو ده إن شاء الله هنعرف كل المواصفات والمميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر للجالاكسي A15 5G. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للجالاكسي A15 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية بالكامل، سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز. وابعاد الموبايل الطول 160.1 مللي، والعرض 76.8 مللي، والسمك 8.4 مللي، والوزن 200 جرام. تصميم الموبايل هو نفس تصميم الجالاكسي A14 الاصدار اللي قبل كده، وبشكل عام تصميم جيد ما فيهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 5G، وبيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحة واحدة. اما لو هتشغل الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. الموبايل بيدعم بصمة الاصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه، وبيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم مدخل سماعات الأذن، وبيدعم راديو FM، وبيدعم صوت مونو عادي مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات. والجالاكسي A15 5G بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة One UI 6 أحدث واجهة من سامسونج. والموبايل هينزل له تحديثات من 4 ل 5 سنوات، تحديثات أمان وتحديثات نظام. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الجالاكسي A15 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي أمبير، وبتدعم الشحن السريع بقوة 25 واط ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب او التصفحات في الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الحاجات اللي زي كده. واللي هيساعد في اداء البطارية الكويس دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال6 نانومتر. اما مساحة تخزين الجالاكسي A15 5G، الموبايل باصدارين، الاصدار الاول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والرام بيزيد للضعف من خلال السوفت وير. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحة واحدة، اما لو هتشغل الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. نيجي بقى لشاشة الموبايل، واللي بتكون قوية من نوع السوبر أموليد بحجم 6.5 بوصة على شكل النوتش، تصميم قديم شوية ولكن مفيش أي مشاكل. بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2340 بكسل مع معدل تحديث 90 هرتز، هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 396 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 800 شمعة. والشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة عمليا وبالأرقام يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية، زي لعبة بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن. وكمان بتقدم أداء كويس بالنسبة للاستخدامات العادية أو التصفحات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور. وكمان الوانها متناسقة جدا، بتقدم اداء كويس لانها من نوع السوبر اموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 90 هرتز، فكل ده بيفرق في الاداء بشكل كبير. ده بالنسبة للشاشة. نيجي بقى لاداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا اصدقائي الاعزاء من شركة ميديا تك ديمنسي 6100 بلس ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. اما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج هيقدم اداء كويس في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب الخفيفه او حتى في الالعاب التقيله، زي ما قلت لكم اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه زي لعبه بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او العاب البلاي ستيشن. بيقدم اداء سريع وسلس. وكمان في الاستخدامات العاديه او التصفحات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور بيقدم اداء برضه كويس واداء سريع ما فيهوش اي مشاكل. وكمان في التصوير بيقدم صوره روعه. اما عن كاميرات الجالاكسي A15 5G، اولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 13 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.0، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والالتقاط المتتابع ووضع اشاره الكف. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الفول HD بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه ما فيهاش اي مشاكل. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثلاثيه مع فلاش ليد
الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8. أما الكاميرا الثانية بدقة 5 ميجا بكسل للتصوير الواسع ألترا وايد بفتحة عدسة 2.2. والكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والمؤقت الذاتي والالتقاط المتتابع ووضع إشارة الكف. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل وهتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة واضحة ما فيهاش أي مشاكل، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وده أمر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. وزي ما بقول دايما في أي فيديو يخص موبايل سامسونج، ما ينفعش سامسونج تكون هي المصنعة لعدسات الكاميرات وموبايلاتها تقدم أداء ضعيف في التصوير. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى لألوان الجالاكسي A15 5G. الموبايل بثلاث ألوان، بالأزرق الغامق والأزرق الفاتح والأصفر زي ما هو واضح قدام حضراتكم. تعالوا بقى نعرف مع بعض العلبة بيكون موجود فيها ايه. بيكون موجود في العلبة الموبايل وكابل USB تايب سي ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال ودليل بدء سريع او كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة لا جراب ولا راس الشاحن ولا هاند فري، وده اصبح امر عادي بالنسبة لسامسونج. نيجي بقى للعيوب والمميزات للجالاكسي A15 5G. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. هبدأ اولا بالعيوب. من عيوب الجالاكسي A15 5G مش بيدعم صوت السيريو، بيدعم صوت مونو عادي، ولا بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. ومن عيوب الموبايل مش موجود في العلبة لا راس الشاحن ولا جراب ولا سماعات الهاند فري. ومن العيوب حواف الشاشة السفلية كبيرة نسبيا. واخر عيب للجالاكسي A15 5G التصميم قديم وهو نفس تصميم الجالاكسي A14 الاصدار اللي قبل كده. دي عيوب الموبايل. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الجالاكسي A15 5G البطارية كبيرة وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. ومن المميزات الموبايل بأحدث نظام تشغيل اندرويد 14 مع أحدث واجهة One UI 6. ومن أهم مميزات الموبايل المعالج قوي وسريع في كل الاستخدامات سواء في الألعاب أو الاستخدامات العادية. ومن أهم وأقوى المميزات في الجالاكسي A15 5G الشاشة لأنها من نوع السوبر أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 90 هرتز، فبالتالي هتقدم أداء سريع وسلس وقوي في كل الاستخدامات. وآخر ميزة في الموبايل الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل رغم إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. دي عيوب ومميزات الموبايل. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الجالاكسي A15 5G. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 190 دولار امريكي، بالمصري 7000 جنيه، وبالسعودي 700 ريال، والسعر في الامارات 700 درهم، والسعر في البحرين 75 دينار، وفي المغرب 2025 درهم. اما سعر الموبايل في الجزائر 39845 دينار، والسعر بالاردني 135 دينار، والسعر في ليبيا 1065 دينار، واخيرا السعر في فلسطين الحبيبه 930 شيكل. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربيه لنسخه الرام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت. زي ما قلت لكم يا اصدقائي الاعزاء، لو حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.